صدق عود. خويه، بروح الحسين ما تجي تساعدني؟ خويا وياي؟ اي خويا وياك، قابل اكو واحد غيرك قدامي؟ اي خويا، تدلل. منا الحسين يوفقك. اي حبيبي، اي. خويا، اريد من الحسين يحفظك. خدمتك انا عزيز، خدمتك. قلت لك خويا عاد اخدم وياك. خويا، هلا بيك، هذا موكبك. والله؟ والله هلا بيك. بس ما يصير بهذا ملابسي، خليني اروح ابدل واسبح واجي، خوش؟ براحتك حبيبي، براحتك. بس اقول لك اخوي، انا ما عندي ملابس سود. خويا، مو المهم لبسك، المهم نيتك وكون خدمتك تطلع من كل قلبك. ماشي اخويا ماشي، بس ثواني راح البس ملابس من اخوي واجي، واهم شيء البس اسود، تعرف ليش؟ يعني اول مرة راح اخدم، اول مرة راح اخدم الحسين، ماشي حبيبي؟ ثواني شوي شوي انت.